بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تتمة للفيديو السابق اللي بديناه مع بعضنا concernant le compte rendu objectif du texte argumentatif. نوصل اليوم للفقرة الثانية الخاصة بالكونت روندو اللي هي لو ديفلوبمون معناها العرض. ملاحظة أولى بالنسبة للتلاميذ اللي راح يشوفوا لا فيديو هذا، ننصحكم باش ترجعوا تشوفوا اولا الفيديو السابق الخاص بالانترودكسيون تهزوا عليه فكره ومنها تكملوا مع الفيديو هذا الخاص بالفقره الثانيه تاع لو تكست ارغيومونتاتيف اللي هو المتعلق ب سكون ابل لو ديفلوبمون يعني العرض. ملاحظه اخرى قبل ما نبداو لو ديفلوبمون بالنسبه le compte rendu. Le compte rendu suit ce qu'on appelle le plan du texte. هذه في الفيديو الأول والثاني. وش قلنا؟ قلنا في le texte argumentatif, nous avons deux plans. Soit un plan accumulatif وإلا un plan dialectique. وهنا تجي الأهمية تاع أني نعرف le plan du texte. لماذا؟ لأنه le plan du texte هو اللي يحدد لي لو كونت روندو لو ديفلوبمون تاع لو كونت روندو. بالنسبه للمقدمه الفيديو اللي فات مقدمه عامه يعني نستعملوها في جميع النصوص، ولكن بالنسبه للعرض يختلف على حسب نوع النص الحجاجي. واش قلنا انه نوع النص الحجاجي لو تكست ارغيومونتاتيف عنده دو بلان، يا اما بلان اكيمولاتيف يا اما بلان ديالكتيك. انا يا كتلميذ كي نعرف بنيه النص نعرف ندير لو كونت روندو، لانه لو كونت روندو يتبع بنيه لو تكست. على بها افهموا بيان فيديوهاتي الاولى خاصه بنيه النص، وقلت لكم راهي اهم معلومه في لو تكست ارغيومونتاتيف. نبداو لو بروميي بلان اللي هو لو بلان اكيمولاتيف. انا يا بركه وصلت نهار الباك راح ندير لو كونت روندو. بديت بالمقدمه، ارجعوا للفيديو السابق، درت المقدمه تاعي، درت لو تيب لو تيتر لا سورس كذا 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 نقطه نهايه. راح نرجع للسطر ونديروا لو ديفلوبمون، يعني راح ندير العرض تاعي يتبع بنيه النص. لكن نص اكيمولاتيف يعني كان ان بلان اكيمولاتيف يكون عندي هذا ديفلوبمون. يعني الاول راح نبداو لو ديفلوبمون تاع لو بلان اكيمولاتيف. ها هي لو بلان اكيمولاتيف. حاجه اخرى بالنسبه للتلاميذ يقولوا لي الشيخ وين نلقاو الفيديوهات تاعكم الاولى؟ دائما في صفحه سوف اكاديمي اول تعليق تلقاو رابط الفيديو الاول، رابط الفيديو الثاني، هذاك يعطيك الفيديو مباشره. هذه بالنسبه للتلاميذ يقولوا لي يا شيخ وين نلقاو الفيديو الاول وين نلقاو الفيديو الثاني. وكيف الفيديوهات كامل يعني بالنسبه للفرنسيه ولا جميع المواد تلقاوهم على صفحه سوف اكاديمي ولا على صفحتي الخاصه باللغه الفرنسيه. يعني فتش تلقاه ثم نلقاه. هذا بالنسبه للبلان اكيمولاتيف. لو ديفلوبمون تاع لو بلان اكيمولاتيف نديروا المقدمه ومن بعدها نهبط نكتب لو ديفلوبمون. كي نكون في ان بلان اكيمولاتيف يعني نكون في تكست فيه تيز واحده، فيه راي واحد، نبدا واش نكتب دون سون ديفلوبمون في عرضه في لو تكست يعني في مضمونه في لو تكست. لوتور الكاتب ايفوك يعرض علينا لا تيز سويفونت ونكتب لا تيز. نعاود dans son développement l'auteur évoque la thèse suivante ونكتب لا تيز معناها الرأي. ارجعوا للفيديو الأول والثاني، شوف مليح لو كونت روندو كله متعلق ببنية النص. وبنية النص وين نلقاه؟ كلها نلقاه فيديو الأول وفيديو الثاني، راهي مجموعة فيديوهات مترابطة، هذا مع هذا وهذا مع هذا. ما نقدرش أنا نجي ديريكتومون نتفرج فيديو الخامس ولا نتفرج الفيديو الأول ونقول كمل، لا كلها مع بعضها كل سلسلة. وهذه ديما نقولها لكم التلاميذ اللي يتصلوا بيا ديما نقول لهم راهي سلسلة مترابطة، ديروها الكل مع بعض باش تخرجوا فكرة عامة، هزوا الأفكار مع بعضها. هي dans son développement l'auteur évoque la thèse suivante ونكتب هنايا لا تيز. هذا راهو منه درس، منه مثال تطبيقي درتها لكم مع بعضها. هذا مثال تطبيقي مباشرة، هزها واكتبها. l'auteur évoque la thèse suivante ونكتب لا تيز تاعي، نكتب الرأي. وين نلقاها لا تيز؟ في المقدمة. وش قلنا المقدمة فيها لو تام ولا تيز، نهز لا تيز نكتبها هنا.
virgule. Pour défendre أيوة هذه مهمة هذه يدافع ولا من أجل الدفاع الكاتب يدافع pour défendre sa thèse من أجل الدفاع عن رأيه الرأي مهم هنا إل لما ترجع على اللوتور ما تنساوش أو اسمه compte rendu objectif ومن بين المميزات تاع لو compte rendu objectif l'utilisation de pronom il suit يتبع une stratégie argumentative استراتيجية حجاجية يعني توالي الحجج basée مبنية sur les arguments suivants ونكتب les arguments d'abord يعني argument الأولى ensuite argument الثانية enfin argument numéro 3 نكتب انا باغ اكزومبل في لو تكست عندي 3 زارغيومون هذه الاولى نرمزوا لها بدابور معناها اولا الثانيه اونسويت معناها ثانيا والثالثه اونفان معناها اخيرا يعني هذه ديما argument numéro 1 deuxième argument numéro 2 ou troisième argument numéro 3 généralement في le texte يبازيو على 3 arguments يعني généralement نلقاو 3 arguments في le texte. السؤال اللي حير جميع التلاميذ يا شيخ اسكو نهز نفس الارغيومون ونكتبها هنايا واش نقول لكم il est préférable يعني الحاجه المفضله اني انايا نبدل شويه في الارغيومون تاعي. التلميذ تقول له نبدل شويه في الارغيومون يقول لك يا شيخ اني ما نعرفش نكتب خليها هي كما هي هز نفس البنيه نفس لا ستركتور بدل غير شويه دي سينونيم هز كلمتين ولا ثلاثه دير لهم لي سينونيم تاعهم واكتب الارغيومون ما تروحش انا ما طلبتش منك باش تبدلها الارغيومون كامل تعاود تبدلها لانه هذا المشكل هذا لو ديفلوبمون بزاف تلاميذ عندهم فيه اشكال يقول لك يا شيخ هنايا راه الاساتذه تاعي يحتموا علينا يقول لي سكونابيل اون ريفورميلاسيون بيرسونيل وهنايا صحيح باش تجيب انت النقطه الكامله باش تديها في البكالوريا لازمك سكونابيل اون ريفورميلاسيون بيرسونيل لازمك تعاود تصيغ الحجه تجبدها من لو تكست تديجاجيها من لو تكست منين نجبدوها من لو تكست من العرض هذو لي زارغيومون شفاو مليح نجبدها من العرض قلنا في لو بلان اكيوميلاتيف في 3 أجزاء مقدمة وعرض وخاتمة المقدمة نجبد منها لو تام ولا تيز هذا نجبدها من المقدمة maintenant راح نجبد argument numéro 1 argument numéro 2 argument numéro 3 منين نجبدها argument numéro 1 و 2 و 3 نجبدها من لو ديفلوبمون او عندنا تلاميذ الله يهديهم يروح يجبد لك المقدمة يقول لك يا شيخ انا جبدت منها حجة ولا يروح للخاتمة ويقول لك انا جبدت منها حجة جامي الحجة ديما تكون في العرض toujours on trouve les arguments au niveau de développement في الوسط on trouve les arguments هنا نجبد الارغيومون تاعي نكتبها في البرويون واستعملوا اوراق المحاولات استعملوها يا اخي مدوكم اوراق المحاولات يا اخي باطل ما كومش تسلكوا فيها استعملها اوراق المحاولات نكتب الارغيومون في البرويون تاعي ونحاول نريفورميليها بطريقتي نبدل كلمه ولا 3 نديرها مع دابور جيكري مون argument numéro 1 argument numéro 2 argument numéro 3 هنايا نكون كملت لو بروميير تيب تاع لو كونت روندو لانه قلنا هذا بكالوريات 2015 2016 و2019 في بكالوريا 2019 بكالوريا 2015 بكالوريا 2016 ما بكالوريا 2014 هذه جاتهم لو كونت روندو تاع لو تكست اكيوميلاتيف وانا رايي الشخصي كي يجيك لو بلان اكيوميلاتيف اللي هو اسهل لانه فيه راي واحد تقدر تجيب علامه ممتازه في لو كونت روندو وكي تجيب علامه ممتازه في الكونت روندو يعني تقدر تضمن علامه جيده يعني تجيب اكثر من فوق المعدل في الفرنسيه لانه كون نجيب انا باغ اكزومبل 6 من 6 ولا 5 من 6 بالنسبه للشعب العلميه راح نزيد 5 نقاط او 6 نقاط اخرى ونجيب العلامه يعني نجيب المعدل في الفرنسيه. نفوتوا maintenant le compte rendu le développement تاع le compte rendu objectif بالنسبه لو دوزيام بلان غير كملنا لو بلان الاول نروحوا لو دوزيام بلان اللي هو لو بلان ديالكتيك maintenant نروحوا للديالكتيك le plan
dialectique نفس الشيء. لو بلان ديالكتيك واش هو؟ فيه رأيان. أنا درت الرأي الأول. هذه أكيميلاتيف لأنه فيها رأي واحد. ديالكتيك شحال فيها رأي؟ فيها رأيان. الخدمة هذه نخليها تبقى نفسها لأنها خاصة بالرأي الأول. أو عندي ديالكتيك يعني رأيان. تيز نيميرو 1 تيز نيميرو 2 تيز ديفوندو تيز ريفوتي. هذه نبداها الأولى ولا تيز ديفوندو. Dans son développement l'auteur évoque la thèse suivante كذا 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 كذا. نكتب لا بروميير تيز الأولى مثلا نبدا بلا تيز ديفوندو. بعدها pour défendre sa thèse il suit une stratégie argumentative basée sur les arguments suivants. ونكتب argument numéro 1 argument numéro 2 argument numéro 3 argument numéro 1 2 3. ساعات هو généralement في لو تكست argumentatif لو بلان ديالكتيك يكونوا عندي غير دوز argument. علاه؟ لأنه عندي رأيان كل رأي يأيدوا بدوز argument. خلاص نكتب d'abord ensuite. مش لازم ماهوش قانون هذا d'abord ensuite enfin. كي يكونوا عندي أنا ان تكست فيه دوز argument نكتبوها argument numéro 1 نديروا لها d'abord تعطيني argument numéro 1 ensuite تمد لي argument numéro 2 ونحيو troisième argument. يكونوا عندي غير دوزيام argument. هنا ما كملناش لأنه عندي ديالكتيك. أرجع لو تكست أرجع للفيديو الثاني. دي وش معناها دو سيتادير دو يعني هذه تاع التاز الأولى. ومن بعدها نديرو بوي هذه راح نروح للتاز دوزيام. لا تاز مثلا لا تاز ريفوتي. بوي il renvoie à l'auteur il présente la deuxième أكد عليها هذه. il présente la deuxième أكد لي على deuxième. puis il présente la deuxième thèse. ونكتب la thèse تاعي. نصيحة il est préférable اكتبوا لي thèse entre deux guillemets. la thèse اكتبها sous forme d'une phrase اكتبها entre deux guillemets. puis il présente la deuxième thèse ونكتب لا تيز تاعي. كيف هنايا لا تيز نديرها الاولى نديرها اونتر دو غيمي باش نبينها باش نعطيها مصداقيه باللي راهي هي لا تيز. الوغ كاسكو جي دي puis il présente la deuxième thèse ونكتب لا deuxième thèse. نرجع للسطر pour la défendre دافع عليها pour la défendre لا ترجع لا thèse. pour la défendre il utilise pour la défendre il utilise دايما تبانش. pour la défendre il utilise نعاودو نرجعو منا il utilise les arguments suivants. Pour la défendre, il utilise les arguments suivants. ونفس الطريقة d'abord نكتبوا le premier argument numéro 1. ensuite نكتبوا argument numéro 2. نكتبوا argument numéro 2. هنايا نكونوا شفنا le compte rendu ou bien le développement تاع le compte rendu تاع la deuxième ou bien le deuxième plan qui est le plan dialectique du texte argumentatif où il y a deux thèses. La première thèse
نكتبوها ومن بعدها نديروا لا دوزيام thèse. J'écris la thèse تاعي pour la défendre. Il utilise les arguments suivants. بعدها نكتبوا le premier argument, deuxième argument, وبنفس الطريقة كون يزيد لها مثلا troisième argument نكتبوا enfin et j'écris argument numéro 3 على حساب عدد les arguments. معلومة أخرى وملحوظة أخرى بالنسبة للتلاميذ اللي يقول لك نستخرج من كل باراجراف حجة. لا، ما هوش ديما صحيح. قادر يكون عندي ان سول باراجراف فيه دو زارغيمون. قادر يكون عندي ان سول باراجراف فيه دو زارغيمون، يعني ماهيش دائما كل باراجراف فيه حجة. ما تهزهاش المعلومة كيما هكا. هذاك اسمه ان باراجراف، اسمه فقرة، وهذه اسمها حجة. ركز مليح. وبالنسبة للتلاميذ اللي يقول لك يا شيخ الحجة ديما نعرفها بدابور وانسويت وانفان. كيف قادر تكون عندي دابور وانسويت وانفان في لو تكست ارغيومونطاتيف وثم تمد لي حجة، وهذا صحيح. قادر ما يكونوش. كي ما يكونش عندي ديما العرض نحاول نركز بيها مع العرض، وديما نستخرج لي زارغيمون تاوعي من العرض، يعني ماهوش من المقدمه بالنسبه للبلان ديالكتيك وبالنسبه للبلان اكيميلاتيف، وكيف ماهوش من الخاتمه بالنسبه للبلان ديالكتيك وبالنسبه للبلان اكيميلاتيف. C'est-à-dire on se base beaucoup plus sur ce qu'on appelle le développement pour mieux écrire le développement d'un compte rendu. وحطوا في بالكم مليح باللي راهي 6 نقاط للشعب العلميه، 7 نقاط للادب وفلسفه، و8 نقاط بالنسبه لشعبه اداب ولغات اجنبيه. Donc essayez de bien se baser sur le développement d'un compte rendu. باش هكا نجيبوا ان شاء الله une bonne note اللي منها باش في الكونت روندو اللي منها باش نجيبوا ان شاء الله une bonne note في لا ماتير كافه. وراني متاكد وخاصه بالنسبه للشعب العلميه كون تجيبوا une bonne note ان شاء الله في الفرنسيه راح تضمنوا ان شاء الله النجاح، لاني متاكد انكم راح تخدموا مليح بالنسبه للشعب بالنسبه للمواد العلميه. هذا كل ما يخص لو كونت روندو. ان شاء الله نكون وفقنا باش نوصل لكم المعلومه كامله بالنسبه تو سكي كونسيرن لو تكست ارغيومونطاتيف. وقل ربي زدني علما. رانا نستناو في تعليقاتكم، في ملاحظاتكم، وان شاء الله نستفادوا من جميع الملاحظات الفاعلين في هذه الصفحات، ورانا نتواصلوا معكم ومستعدين للإجابة على جميع تساؤلاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.